السلام عليكم طلاب التخدير، نكمل وياكم المتبقي من محاضرة الميكانيكال فنتيليتر. وصلنا إلى البستون درايفين سنجل سيركت فنتيليتر. طلاب، بالمحاضرات السابقة أخذنا الباج إن بوتل فنتيليتر. الباج إن بوتل فنتيليتر قلنا يعتمد على الكومبريسد غاز، يعني اللي يوصل أو المسبب اللي يخلي البلو تنكبس هو درايفنج غاز، كومبريسد غاز، هواء ضاغط. تمام، حتى يكبس على البيلو ويخليها توصل الفريش غاز فلو للمريض. تمام. بهذا الفنتيليتر اللي اسمه بيستون درايفن سنجل سيركت فنتيليتر، هذا الشيء ما راح يصير. ليش؟ لأن هذا الجهاز راح يعتمد اعتماد كلي على من؟ على الالكتريسيتي، يعني على الكهرباء. يعني اللي يحركه هو الكهرباء. المكبس هذا البستون اللي هو بهذا الصورة اللي يحركه شنو؟ كهربائية، وتخليه يوصل تايدل فوليوم دقيق للمريض. تمام. فكمبيوتر كنترول ستيبر موتور، يعني محرك كهربائي يتحكم به. يعني كمبيوتر، يعني تمام، كمبيوتر يتحكم به. is used instead of compressed driving gas. نستخدم هذا المحرك الكهربائي بدلا من الكمبرسد درايفنج غاز. تمام. to actuate gas movement in the breathing system، حتى اوصل يعني احرك الغاز واوصله بالبريثنج سيستم، وبالتالي يروح للمريض. تمام. هنا قايل لي set tidal volume 500 مول، يعني انا ايش قد فاتح tidal volume 500 مول، هاي نفسها راح توصل للمريض بدون اي نقص، لان هذا الجهاز كلش دقيق. تمام. تمام. الاستبر موتور هو اللي راح يحرك هذا المكبس، تمام، اللي هو اسمه البستون. نجي هسه شنو الادفانتج مال هذا الجهاز؟ اول نقطة ability to deliver accurate tidal volume to patient، يعني عنده القدرة يوصل التايدل فوليوم بدقة للمريض. ايش قد فاتح؟ 500 توصل 500، 450 مول توصل 450 مول للمريض. تمام. حتى لو يعني كان المريض يعاني من بور لانج كومبلنس، اللي هي مطاوعة الرئة. اللانج كومبلنس معناتها قابلية الرئة على التمدد أو التوسع. تمام. فإذا كانت في بور لانج كومبلنس معناتها الرئة متصلبة وما تقدر تتوسع، فبالتالي الجهاز ممكن شو يواجه؟ مقاومة. هذا الجهاز راح يقدر يتغلب على هاي المقاومة ويوصل الحجم المطلوب اللي أنا مسيته. تمام. and very small patient، حتى لو كان الطفل يعني المريض حتى لو كان طفل. تمام. الطفل الرئة مالته صغيرة. تمام. فبالتالي شنو يحتاج؟ يحتاج حجم قليل. فأنا حتى أسيطر على الحجم أو أوصله بدقة لهذا الطفل لازم أحتاج فنتيليتر يوصل تايدل فوليوم بدقة، اللي هو منو؟ بستون درايفن سنجل سيركت فنتيليتر. تمام. ثاني نقطة من الادفانتج sophisticated computerized control، يعني يقول لي انه هذا الفنتيليتر هو من الانظمة التحكم المتطورة، يعني يتحكم يراقب الضغط لحظة بلحظة، بالارم، يعني بمنبهات تنبهني اذا صار ارتفاع بالضغط، اذا صار مثلا ديسكونكشن، اذا صار نقص بالتايدل فوليوم. تمام. لذلك هو يقول لي هنا computerized control، يعني نظام يعني تنفس متطور. زين. able to provide advanced type of ventilator support such as synchronized intermittent mandatory ventilation, pressure control ventilation, pressure support assisted ventilation. يعني هذا الجهاز الفنتيليتر يمتلك مودات تنفس كثيرة. تمام. مثل ال SIMV اللي هو Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation، هذا مود تنفس. تمام. BCV هذا ال Pressure Control Ventilation، هذا أيضا مود تنفس. Pressure Support. تمام. In addition to the conventional control mode ventilation، يعني حتى بالمودات اللي يعني تسيطر بشكل كامل على النفس مالت المريض. واضح طلاب؟ النقطة الثالثة تقول there is no need of a driving gas
يعني احنا قلنا من البداية هذا الجهاز ما يحتاج درايفنج جاز. ليش؟ لأن هو يشتغل الكتريكالي، كهربائيا. فايش قايل لي بين قوسين؟ more economically، يعني جدا اقتصادي. زين. electrically working not pneumatic، يعني هذا الجهاز اللي يشغله شنو؟ كهرباء وليس هواء، مو نيوماتيك، هو electrically. زين. هذا هو الادفانتج، هاي هي النقاط اللي توضح الادفانتج. النقطة الرابعة وصلناها نسيتها، اللي هي كوايت اند نو بيب. كوايت يعني شنو قصده؟ يعني الجهاز هذا هادئ، ما يصدر اصوات، تمام. ونو بيب يعني ما يولد بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. البيب اللي هو الضغط الموجب في نهاية الزفير، تمام. يقصد هنا نو بيب معناته الاوتو بيب، يعني البيب اللي يتولد تلقائيا. يعني اني ما مسيت بيب، بس هو يتولد تلقائيا نتيجة انه الهواء يحتبس داخل اللنج في نهاية الزفير. قد يكون السبب انه الاكسبيراتوري تايم، وقت الزفير مو كافي انه يطلع كل الهواء، تمام. فيحتبس اكو هواء، يظل منحبس يعني ترابنج داخل اللنج، فيسمونه ضغط موجب في نهاية الزفير اللي هو البيب. هذا الجهاز احنا قلنا هو شنو؟ اكيوريت، يعني يوصل تايدل فوليوم دقيق، يوصل دقيق وياخذه بالاكسبيريشن ايضا بدقه، فما راح يخلي حجم زايد داخل اللانجز، تمام. لذلك راح يكون نو بيب. disadvantage، المساوئ مال البستون درايفن. اولا loss of the familiar visible behavior of standing bellows. هذا الجهاز ما يمتلك بيلوز، خاصة يا نوع الأول اللي يكون standing اللي يعني ترتفع للأعلى أثناء الإكسبيريشن، تمام. ليش أحد المساوئ هاي النقطة؟ احنا بالباك ان بوتل قلنا لما الستاندنج بلوز من تنزل للأسفل معناته المريض أخذ الشهيق، ومن ترتفع للأعلى معناته المريض انطى اكسبيريشن، تمام. فهناك سويت اني راقبت حالة التنفس عند المريض، قدرت اراقب شنو؟ حالة التنفس انسبيريشن واكسبيريشن للمريض. فما دام هذا الجهاز ما بي ستاندنج بيلوز، فانا ما راح اقدر اراقب هذا الشيء، راح انجبر اباوع على الشاشة واراقب ايش قد كمية الهواء اللي تدخل للبيشنت وايش قد اللي تخرج من البيشنت من اللاينج، تمام. النقطة الثانية كوايت، هذا الجهاز قلنا هادئ ما يصدر أصوات، خاصة أصوات السايكلينج اللي هي التنفس، يعني الانسبيريشن والاكسبيريشن. فإذا هذا الجهاز ما يصدر أصوات، فأنا ما راح أقدر، سواء التقني التخدير أو الطبيب ما راح يقدر يسمع صوت الشهيق والزفير، تمام. فهاي من المساوئ المتعلقة بهذا الجهاز، تمام. خلص يعني ما جهاز يعني ذاكرينه بشكل مختصر، وهذا كل ما يتعلق بالبستون درايفن سنجل سيركت فنتيليتر. نجي هسه الى موضوع اللي هو problems associated with anesthesia ventilator and their solution. المشاكل اللي تصير بأجهزة التنفس الاصطناعي الخاصة بالتخدير وشنو الحلول مالتها، تمام. أول مشكلة اللي هي شنو؟ tidal volume discrepancies. التايدل فوليوم اللي هو حجم الهواء بالنفس الواحد، حجم الهواء اللي يدخل اللانج بالنفس الواحد، تمام. هذا التايدل فوليوم ممكن يصير بيه زيادة عن اللزوم أو يصير بيه نقصان، تمام. يعني مثلا أنا محدد 500، يعني ممكن يصير 600 أو ممكن يصير إيش قد 400، تمام. ف large discrepancies between the set and actual tidal volume can occur because of the following reasons. شنو الأسباب اللي تخلي التايدل فوليوم يزداد عن الطبيعي أو يقل عن الطبيعي، تمام. فأول شيء راح نشرح الجين، يعني الزيادة اللي تصير وين؟ بالتايدل فوليوم. السبب مالته شنو؟ ايش قايل لي هنا؟ excessive fresh gas flow can be calculated. انه انا شنو فاتح فريش غاز فلو زايد، انا فاتح فريش غاز فلو زايد، هذا الشيء راح يسبب زياده بمن؟ بالتايدل فوليوم. فايش قايل لي هنا؟ can be calculated as per the following formula. منطيني هنا صيغه رياضيه او قانون رياضي اقدر احسب من خلاله الكميه الزايده من التايدل فوليوم، يعني احسب ايش قد الكميه اللي صارت زياده على التايدل فوليوم. فايش قايل لي هنا القانون؟ شو يقول؟ tidal volume gain per breath
يعني الكمية التايدل فوليوم أو الزيادة اللي صايرة على التايدل فوليوم شنو تساوي؟ تساوي فريش غاز فلو بوحدة المول بير مينت مضروبا بالانسبيريشن تو اكسبيريشن اللي هي الاي اي ريشيو بالنسبة المئوية، وبالأخير نقسمها على اليمن على الريسبيراتوري ريت اللي هو عدد مرات التنفس. تمام؟ منطيني هنا مثال قايل لي if a fresh gas flow rate is set at 6 لتر بير minute، يعني إذا الفريش غاز فلو يساوي قد 6 لتر بير minute. تمام؟ والاي اي ريشيو ايش قد 1:2. تمام؟ والريسبيراتوري ريت ايش قد 10. فايش راح يسوي؟ التايدل فوليوم الزايد او الزياده اللي صار على التايدل فوليوم تساوي 6000 مول، لان هاي 6 لتر قلنا لازم بوحده المول، ضربناها في 1000 حولناها الى مول فصارت 6000 مول بير مينت في 33. هسه اقول لكم هاي شلون اجى هذا الرقم، اللي هو نفس الانسبيريشن الى اكسبيريشن ريشيو بالنسبه المئويه، وقسمها على اليمن على الريسبيراتوري ريت اللي منطيني اياه هنا ايش قد 10. فايش قد طلعت الكميه؟ 200 مول. يعني ال 200 مول هي هاي الزياده اللي صايره بالتايدل فوليوم. تمام طلاب؟ زين. increasing fresh gas flow increase tidal volume. فبالتالي زيادة الفريش غاز فلو راح تؤدي إلى شنو؟ زيادة بمن؟ بالتايدل فوليوم. وإذا ازداد التايدل فوليوم راح يزداد المينت فنتيليشن، وإذا ازداد الحجم أكيد راح يزداد الضغط، فبيك انسبيراتوري بريشر أيضا راح يزداد. تمام. خلينا نعرف هسه شلون إجا هذا الرقم اللي هو 33. شوفوا طلاب، الاي اي ريشيو ايش قد منطيني اياها؟ 1:2. ال1:2 هاي شنو معناتها؟ لازم تعرف انت شنو معناتها هاي. 1:2، الواحد هي شنو؟ خاصة بمن؟ بالانسبيريشن، والاثنين بمن؟ خاصة بالاكسبيريشن، يعني الواحد للشهيق والثنين للزفير. شو نقول احنا؟ الواحد شو نسميه؟ جزء. تمام؟ يعني هذا واحد معناته جزء واحد، والثنين معناته جزئين. تمام؟ فهاي بالكامل 1:2 كلها ايش تنطيني؟ تنطيني شيء اسمه سايكل. السايكل معناته النفس الكامل، شهيق وزفير. تمام؟ فهسه السايكل الكاملة من تتكون؟ من 3 أجزاء. ليش؟ لأن واحد منا واثنين منا، جزء واحد منا وجزئين منا، ايش قد صارن؟ 3 أجزاء. إذا الدورة التنفسية اللي هي سايكل كم جزء من تتكون؟ كم جزء؟ 3 أجزاء، واحد للشهيق واثنين للزفير. تمام. هنا ايش راح اسوي اني؟ احسب التوتال سايكل تايم اللي هو شنو؟ وقت الدورة التنفسية بالكامل، يعني وقت الشهيق ووقت الزفير اثنيناتي نحسبهن. تمام. شنو القانون مالتها؟ او ايش يساوي؟ يساوي 60 سكند على الريسبيراتوري ريت. تمام. 60 سكند اقسمها على من؟ على الريسبيراتوري ريت اللي هو ايش قد؟ 10. ف60 على 10 ايش قد يطلع؟ 6 سكند، اللي هذا شو تمثل؟ التوتال سايكل تايم اللي هو وقت الشهيق والزفير. تمام. يمثل وقت الشهيق والزفير اللي هو توتال سايكل تايم. القانون مالته شو يساوي؟ 60 سكند على الريسبيراتوري ريت. تمام. هسه انا ايش طلعت؟ طلعت وقت النفس بالكامل. زين. هسه من راح اجي اطلع ايش قد وقت الشهيق. تمام. نجي هاي ال6 سكند راح اقسمها على ايش قد؟ على الدورة، الاجزاء مال الدورة التنفسية. ايش قد الجزء؟ تمام. ايش قد يعني الجزء اللي حسبناه للدورة التنفسية؟ منا قلنا جزء واحد ومنا ايش قد؟ 2، فصارن 3. ف6 سكند تقسيم 3 ايش قد؟ 2. هذا الاثنين هي سكند هو زمن الجزء الواحد. هنا شنو طلع لي؟ زمن الجزء الواحد. تمام. فمن تباوع للانسبيريشن ايش قد؟ جزء واحد، وهذا اللي طلع لي شنو؟ زمن الجزء الواحد. فمباشرة تقدر تقول ان هاي 2 سكند هي نفسها وقت الانسبيريشن تايم. تمام طلاب؟ ليش؟ لان من قسمت انا التوتال سايكل تايم على عدد الاجزاء ايش طلع لي؟ زمن الجزء الواحد. كم جزء للشهيق؟ واحد. فما دام هذا زمن الجزء الواحد
والجزء مال التنفس مال الشهيق هو 1، فأكيد راح تساوي الانسبيريشن تايم، يعني 2 سكند هي نفسها الانسبيريشن تايم، وقت الشهيق. تمام. زين وقت الزفير شلون اطلعه؟ نقول هنا ايش قد هنا 2. كم جزء للزفير؟ 2. تمام. مباشرة اقدر اقول اني انه الاكسبيريشن تايم هو ضعف الشهيق. فسويت هنا جبت هاي ال 2 سكند ضربتها في 2، طلع لي وقت الزفير اللي هو 4 سكند. اللي يهمني أنا منها شنو هو الانسبيريشن تايم. الانسبيريشن تايم هو اللي يهمني، ايش قد الوقت مالته؟ 2 سكند. زين، فلازم شو اسوي هسه؟ اطلع الانسبيريشن بيرسنتج اللي هي نسبة الشهيق. شلون اطلعها؟ بكل بساطة ناخذ وقت الشهيق 2 سكند، اقسمها على الوقت النفس الكامل، 2 سكند على التوتال سايكل تايم، 2 سكند على 6 سكند تطلع 0.33، وهي تقريبا 30%. تمام طلاب، ملخص هاي الهوسة كلها هو اريد وقت الشهيق، تمام، اقسمه على زمن النفس الكامل، واطلع ايش قد نسبة الشهيق، طلعت 33%. لذلك الرقم هنا موجود هنا 33%. وطلعت التايدل فوليوم الكمية الزايدة مالته ايش قد؟ 200 مول. تمام. increasing fresh gas flow، فقلنا زيادة الفريش غاز فلو راح تسوي زيادة بالتايدل فوليوم، وإذا ازداد التايدل فوليوم يزداد المينت فنتيليشن، لأن القانون مينت فنتيليشن هو ريسبيراتوري ريت في تايدل فوليوم. فزيادة التايدل فوليوم تؤدي إلى زيادة المينت فنتيليشن، وإذا ازداد الحجم أكيد راح يزداد الضغط ويزداد البيك انسبيراتوري بريشر. To avoid the problems with ventilator fresh gas flow coupling، ventilator fresh gas flow coupling يعني احنا مو زودنا الفريش غاز فلو، تمام، فهاي الزيادة اجتمعت ويا الحجم الهواء اللي ينطيه الفنتيليتر، فصار يعني فريش غاز فلو منه طريق يجي، وفنتيليتر ايضا ينطي اكسجين للمريض، فاجتمعا فصار كابلينج، يعني زيادة، تمام، من الفريش غاز فلو ومن الفنتيليتر، فاجتمع حجم وحجم وصار زيادة وراحت للمريض، يسمونه ventilator fresh gas flow coupling. تمام. Airway pressure and exhaled tidal volume must be monitored closely and excessive fresh gas flows must be avoided. شنو الحل مال هاي المشكلة؟ شلون نمنع الزيادة اللي تصير بالتايدل فوليوم؟ لازم أراقب الايرواي بريشر والاكسهال تايدل فوليوم، اللي هو تايدل فوليوم اللي يخرج بالاكسبيريشن. must be monitored close، لازم أراقبهن عن قرب، كون ما أدور وجهي عنهم، تمام، حتى أتجنب الزيادة بمن؟ بالتايدل فوليوم. بعد أتجنب أفتح فريش غاز فلو عالي، ما أفتح فريش غاز فلو عالي، تمام، حتى لا تصير زيادة بالحجم. واضح طلاب؟ تمام. ننتقل هسه التايدل فوليوم لوس، اللي النقصان اللي يحدث بمن؟ بالتايدل فوليوم. شنو الأسباب مالته؟ أولا breathing circuit combinance. تمام. شنو المقصود بالبريثنج سيركت كومبلنس؟ طلاب الانابيب مال التنفس مرات يعني تجي بيها مطاوعه كومبلنس، او هي يعني تمتلك مطاوعه، تمام. هاي الكومبلنس هي يعني شنو؟ قابليتها على التمدد. فمن نفتح ضغط هواء ايش راح تسوي؟ راح تاخذ يعني قسم من الهواء حتى تخليه يمددها، تمام، تخليه يتوسع شويه. فهذا الشيء راح تاخذه من حصة المريض، تمام. ليش؟ لأن هي أيضا إلها مطاوعة وقابلية على التوسع أو التمدد، اللي هي الأنابيب مال التنفس اللي توصل أكسجين للمريض، فراح تاخذ جزء حجم، تمام، من حصة المريض، وهذا ايش راح يسبب؟ نقصان بالتايدل فوليوم، تمام. بعد الغاز كومبريشن، اللي هو ضغط الغاز خاصة على اليمين على البيلو، تمام. ضغط الغاز طلاب إذا خاصة إذا كان عالي إيش راح يصير؟ حسب قانون بويل يقول إذا ازداد الضغط راح يقل الحجم، فهذا راح يأثر على من؟ على الحجم التايدل فوليوم اللي يوصل للمريض، وخاصة إذا مثلا إذا كان أكو مقاومة، مثلا التيوب اللي أنا مستخدمه للبيشنت مو مناسب، أصغر من حجمه، أصغر من حجم المريض، تمام. مثلا ادلت مستخدم له بريثنج سيركت مال بيدياتريك، هيك راح يصير مقاومة عالية، فالضغط يزداد يأثر على الحجم يقلله، تمام.
and leaks in anesthesia machine. إذا صار مثلا تسريب غاز بيمن بعربة التخدير، أو بيمن بالبريثنج سيركت، أو بالبيشنت ايروي، يعني فيس ماسك أو تراكيول تيوب. تمام، كل هذني أسباب لنقص التايدال فوليوم. The competence for standard adult breathing circuit is about 5 mol per centimeter H2O. شنو معناته؟ يعني البريثنج سيركت قلنا تمتلك كومبلنس مطاوعة، يعني قابلية على التمدد. تمام، فايش قايل لك هنا؟ إذا تفتح ضغط هواء 1 سنتيمتر H2O، فهذا البريثنج سيركت راح يشقد ياخذ؟ راح ياخذ 5 مول حتى يوسع نفسه بيها. تمام، فبالتالي إذا فتحت ضغط يوصل بيك انسبيراتور بريشر، يعني أعلى ضغط اللي هو 20 سنتيمتر H2O، هذا السيركت ايش قد راح ياخذ من التايدال فوليوم؟ راح ياخذ 100 مول فقط حتى يوسع من الجدران مالته، اللي هو البطانة الداخلية مالته. تمام، اوفست تايدال فوليوم. ليش؟ لأن احنا قلنا الضغط 1 سنتيمتر H2O ايش قد ياخذ السيركت؟ يحتاج 5 مول حتى يتوسع. واذا اذا 20 سنتيمتر H2O ايش قد؟ راح يصير 100 مول حتى يصير توسع بالسيركت. تمام، من راح ياخذه؟ من التايدال فوليوم اللي انا مسيته للمريض. هذا الشيء راح يكون lost. تمام، to the expanding the circuit. يعني هاي الخسارة بسبب شنو؟ انه قسم من التايدال فوليوم راح يستخدم السيركت حتى يوسعه، expanding the circuit. تمام. For this reason a breathing circuit for pediatric patient، تمام، اللي هم الأطفال شبيه، are designed to be much stiffer. لذلك البريثنج سيركت اللي خاص بالأطفال صنعوا من مادة تكون أكثر صلابة. تمام، حتى شنو؟ تقللوا الكومبلنس مالته، قللوها إلى 1.5 إلى 2.5 مول لكل سنتيمتر H2O واحد. يعني الستاندرد مال الأدلت إيش قد؟ إذا فتحت يعني ضغط هواء واحد 1 سنتيمتر H2O راح ياخذ 5 مول. تمام، شوف هنا بالبيدياتريك ايش قد قللوه؟ خلوه 1.5 إلى 2.5 مول. تمام، حتى لا يأثر على حجم التايدال فوليوم اللي يروح للطفل. compression losses normally about 3%. احنا مو قلنا السبب الثاني هو الغاز compression اللي هو هذا؟ السبب مالته قلنا إذا ضغط غاز عالي راح يأثر على من؟ على الحجم مال التايدال فوليوم. تمام، فايش قد الخسارة اللي تسببها بالتايدال فوليوم؟ 3%. واضح؟ مثلا إذا أنا فاتح تايدال فوليوم 500 مول، تمام، ف3% ايش قد خسارة؟ 15 مول. تمام، 15 مول راح تصير خسارة بالتايدال فوليوم اللي تروح للبيشنت. السبب بسبب الغاز compression within the ventilator bellows. تمام، قلنا الضغط الغاز اللي يصير على من؟ على البيلوس. and may be dependent on the breathing circuit volume. ومثل ما قلنا خاصة إذا كان أكو مقاومة من البريثنج سيركت، إذا أنت مستخدم حجم مو مناسب للمريض، تمام، مثلا حجم أصغر، فهذا الشيء راح يسبب مقاومة عالية وضغط عالي ويأثر على الحجم اللي يروح للبيشنت. Several mechanisms have been built into neuro anesthesia machines to reduce tidal volume discrepancies. عدة آليات ضافوها لعربات التخدير الحديثة حتى يقللون التفاوت ب يعني كمية التايدال فوليوم اللي أنا مسيتها. تمام، من ضمن هاي الميكانيزم شرحناهن بداية المحاضرة، اللي هي فريش غاز كومبنسيشن والفريش غاز دي كابلينج. إذا تريد تعرف شنو معناتين موجودة شارحها أني بداية المحاضرة، محاضرة الميكانيكال فنتيليتر، تقدر أنت من هناك تفهمها. تمام، وصلنا إلى موضوع اللي هو الإكسسيف بوزيتيف بريشر. تمام، اللي هو ضغط الموجب الزايد. احنا قلنا انه أجهزة التنفس الاصطناعي حتى تنفخ الرئة مالت المريض راح تدفع ضغط موجب. تمام، فمن موضوع الإكسسيف بوزيتيف بريشر شنو الأسباب اللي تؤدي إلى زيادة البوزيتيف بريشر؟ تمام، لأن البوزيتيف بريشر له مخاطر عالية على الرئة مالت البيشنت. فشنو هي الأسباب الممكنة؟ أولاً incorrect settings on the ventilator، يعني إعدادات الفنتيليتر خطأ. مثلاً تيجي أنت تباوع تشوف التايدال فوليوم كلش عالي، تباوع على الانسبيراتوري بريشر
كلش عالي، انه فاتح ضغط شهيق للمريض كلش عالي، فهذا incorrect setting، يعني اعدادات مو صحيحة تؤدي الى زيادة الضغط الموجب. النقطة الثانية ventilator malfunction، عطل بجهاز الفنتليتر، مثلا صمام اللي يطلع الضغط الزايد، اللي يتحكم بالضغط الزايد، راح ممكن يصير به مشكلة، تمام، ينسد وما ينفتح وما يطلع الضغط الزايد، فبالتالي ما راح يتجمع الضغط ويتراكم على المريض فيصير excessive positive pressure. sticking of spill valve، السبل فالف اللي هو نفس الريليف فالف او البوب اوف فالف، هو صمام الامان اللي يتحكم وينظم الضغط داخل السيركت ويمنع الضغط الزايد، تمام. فاذا صار بستيكينج راح يلتصق وما ينفتح بعد وما راح يطلع الضغط الزايد، وبالتالي راح يعرض البيشنت الى excessive positive pressure، تمام. excessive suction from the scavenging system، السكافنجينج سيستم طلاب هو جهاز سحب الغازات. اذا يعني جهاز سحب يعني نيجاتيف بريشر، يعني شفط، تمام. اذا كان السكشن كلش عالي راح ياثر على وظيفه الصمام، تمام طلاب، فيخليه ينسد ما ينفتح، تمام. لازم يكون السحب بالمعقول حتى لا يخلي ياثر على وظيفه الصمام ويخليه ينطبق، تمام، وبعد ما ينفتح. activation of the oxygen flush during the inspiratory phase of the ventilator، طلاب بجهاز التخدير اكو دقمة اسمها اوكسجين فلاش، هيجي O2 وعلامة زائد اسمها اوكسجين فلاش. هذا الاكسجين فلاش تفتح فلو كلش عالي، يعني من 35 الى 75 تمام لتر بير مينت، والضغط مالتها 50 PSI، يعني كلش عالي، كلش عالي هذا الضغط، تمام. فمن نسوي له اكتيفيشن هذا الشيء راح يسبب بوزيتيف بريشر كلش عالي، تمام، واصلا هو هذا خطير على المريض، تمام. بعد ليك ان ذا فنتليتر، الطلاب خاصة الاكسجين فلاش، يعني خاصة اذا كان الصمام مغلق اللي هو صمام الامان مغلق، واجا يعني مساعد او اي شخص ضغط على هذا الزر اللي هو الاكسجين فلاش، مباشرة راح يصير تمزق بالرئة، تمام، لان كلش عالي الضغط اللي يوصله للمريض، تمام. leak in the ventilator bellows can transmit high gas pressure to the patient airway. هاي الفكرة شنو معناتها طلاب؟ احنا قلنا البيلو اللي داير ما دايرها شكو غاز، كومبرسد غاز، يعني درايفنج غاز، الغاز كلش ضغط عالي، تمام، حتى يكبس البيلو. فاذا اكو مثلا ليك مثلا ثقب بالبيلو راح يخلي الكومبرسد غاز يدخل الى داخل البيلو وتروح للمريض، واحنا قلنا ترى هذا الكومبرسد غاز الضغط مالته كلش عالي ويعتبر خطر على البيشنت، تمام. فهذني هن الاسباب اللي يؤدن الى اكسسيف بوزيتيف بريشر، تمام. شنو الافكت، شنو التاثير زياده الضغط الموجب؟ اولا increase the risk of pulmonary barotrauma، اللي هو يعني الضغط العالي اللي يسوي تمزق بمن بالحويصلات الهوائيه، تمام. مثال عليها منطيني هنا نيموثوراكس اللي هو استرواح الصدر، يعني استرواح الصدر يقصد به ان الرئه يعني الطق، تمام، وراح يطلع الهواء من داخل الرئه يتجمع يصير داير ما دايرها ويصغر من حجم الرئه، تمام، نيموثوراكس اسمها هاي الحاله، تمام. بعد هيمودايناميك كومبرمايز during anesthesia، طلاب الضغط الموجب داخل الصدر، تمام، من يوصل ضغط موجب داخل الرئة، هذا راح يأثر على من؟ على الأوردة اللي ترجع الدم للقلب، تمام. يعني الضغط العالي داخل الصدر راح يعني يسلط ضغط على من؟ على الأوردة اللي ترجع الدم للقلب. فإذا صار ضغط عليها الأوردة راح يتقلل من كمية الدم اللي ترجع وين؟ للقلب، بالتالي الناتج القلبي اللي هو الكاردياك اوتبوت شبيه؟ راح يقل، وهذا الشيء راح يقلل شنو؟ البلد بريشر، يعني راح يسوي هايبوتنشن، يعني نقص بمن؟ بضغط الدم، هبوط، تمام. فايش قايل لي؟ هيمودايناميك كومبرمايز during anesthesia، يعني راح يأثر على من؟ على ضغط الدم، يأثر على الهارت ريت أيضا، تمام. هي هذني التأثيرات مال البوزيتيف بريشر فنتيليشن إذا كان اكسسيف. بريفنشن، شلون نمنع البوزيتيف بريشر فنتيليشن يعني الزيادة به؟ أولا فريش غاز كومبنسيشن، وها شارحها بداية المحاضرة.
فريش غاز ديكابلينج أيضا شارحها في بداية المحاضرة. هاي بريشر ألارم اللي هي التنبيهات للضغوط، مثلا أنا أخلي تنبيه مثلا إذا وصل الضغط، يعني أنبه الجهاز يقول لي إذا وصل الضغط داخل اللنج مثلا 40 سنتيمتر جوا انطيني تنبيه. تمام. بعد الضغط اللي تايدل فوليوم، إذا صار تايدل فوليوم عالي انطيني ضغط العفو انطيني منبه. تمام. فاكتوري بريسيت انسبيراتوري بريشر سيفتي فالف، هذا هو نفسه صمام الأمان. تمام. اللي ينفتح إذا صعد الضغط داخل السيركت ويطلع الضغط الزايد، وبالتالي راح ينظم الضغط داخل السيركت. بريشر ليميترز، يعني إعدادات موجودة بالجهاز أنا أحدد. تمام. أحدد مثلا إيش قد أعلى ضغط يوصل داخل اللنج. تمام. بالتالي حتى أضمن أمان سلامة للرئمات البيشنت. تمام طلاب، هذا كل ما يتعلق بمحاضرة الميكانيكال